وبالصبر فرحنا من الناس إلى ربهم ينسلوا قالوا يا ويلنا جمعتنا من مرحدنا هذا ما وعد الرحمن الله امين. تعذبات فيها زعما حتى واحد ما يقدر يقول عليها وسبحان الله يمكن هذا على كتب عليه الله هذا المرض اللي مرضات باش ما كاينش شي واحد يقدر يقول لا راه كانت وبخير وهانيه زعما تعذبات حتى الاخر الصراحه اليوم تهنات هذا هو حنا تحرمنا ولكن هي في الصراحه تهنات كانت معذبه. كيفاش كانت العائشه الام معكم في المنزل بغض النظر على العمل الجمعوي والعمل شنو نقول لك هي راه ماشي شي واحد اللي مزيانه ولكن قبيحه شويه ستريكس ماشي لا ماشي ستريكوموندي ما فهمت كاع كيفاش بزاف ليك معقوله بزاف ما كاينش هذاك الشيء ديال التربيه زعما تربينا تربيه مزيانه هذيك الناحيه ما ما نظلمو ما نديرو ما زعما الناس كندوز ستريكس ماشي حيت ولدها صافي قالت لي ولدي ما تعول على حتى واحد في الدنيا الوالدين الوالد هما اللي كاينين في الدنيا اللي خاصك توجد راسك بلا ما تعول على حتى شي واحد في الدنيا هادشي اللي كانت تقول لي في صديما كتقولها لي ديما تنصحني هادي هادي راه عقلك حضي راسك هادي راه احنا دابا معاك الوالدين بيمشي يخطوك الوالدين راه صافي راه شكرا شكرا. زعما الوالده ديالي كانت ما يمكنليش ام الجاميه ما يمكنش نصيفها لكم ما نقدرش نصيف ما لحد الان مازال ما دايراش في راسي بالله راه مشات راه مشات هي توجور فيفون دون نوتر كور هي سرا توجور بريزونت اي سي اون فام اكستراوردينير كي ا باتاي توت سا في اي كي اي بارتي ان توت هوميليتي فوالا تو سامبلومون. الله يرحمها الله يرحمها. اخر كلمه كانت ديال الام ديالك الكلمه ديالتها هي ديما كانت بقات مناضله حتى لاخر لحظه الامهات العازبات والجمعيات وغيستي امبل هذه هي اللي كانت الوصيه ديال السوسه الحفاظ والاخلاق والقيام القيام القيام كتقول لنا ديما فو سافي با دو واسكو فو زالي مي ساشي دو فو سورتي والقيام il faut avoir des repères dans la vie les valeurs et les repères. دابا صافي كلكو طون que malheureusement elle est tombée malade plus de 6-7 mois. C'est une combattante, c'est une battante. Elle a fait ce qu'elle a pu. Les médecins ont fait ce qu'ils ont pu, la famille a fait ce qu'elle a pu aussi. Et je pense que parfois, arrivé à un stade, la meilleure des choses, c'est que l'ouahdi itla an sidi rbi, et c'est ce qui lui est arrivé. C'est une femme qui a donné plus des trois quarts de sa vie à la vie associative et aux Marocains et aux Marocaines. Tous les combats, ou du moins tous les humains, ont une destinée, c'est de monter dans le ciel. Mais je pense que c'est un combat qui va perdurer au Maroc. Et je pense qu'aujourd'hui, il y a des nouvelles générations qui vont reprendre le flambeau. On sort tous du ventre d'une femme. On est tous concernés par ce sujet-là. Donc, très fier, parce que c'est quelqu'un qui a accompli du moins son devoir et sa destinée. Et maintenant, on espère qu'il y a des gens qui vont prendre le relais, Inch'Allah. Et Allah irhamha, Allah irham al-jami'a.